يلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل بداية الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات والضغط لايك للفيديو. اليوم شرحنا على تطبيق كوين بالكامل، كيفية الاستثمار داخل تطبيق كوين وكيفية استخدام تطبيق كوين إذا أنت من داخل العراق. تطبيق كوين هو تطبيق استثماري، البعض يعرفه، وتقدر تربح من عنده 5 نقطة يوميا. كما نفس ما تشوف التطبيق، لوحة التطبيق بالكامل، تقدر تنزل التطبيق المتجر بلاي. تمام، أول بداية نجي على أول خانة، هي المنشورات. هذه المنشورات من هنا نجي على المهام اللي هسه حدثوها. هاي هنا أنا بس ما تشوفون عندي 16% والمنشورات. تمام، هنا من نجي على الترفيه راح نلقى المهام. هسه احنا هاي نعوفها، بعدين نشرحها، لان اريد اشرح لكم مميزات التطبيق. مميزات التطبيق هي عداد تفعله يوميا هنا كذا خلال 24 ساعة. نفس ما تشوفون انا خلص عندي، راح يخلص. هسه انا هنا يعطيني ايش قد؟ يعطيني يوميا 2900، لان انا عفوا 3014. انا مخلي التفعيل تلقائي، تقدر تشترك تدفع التفعيل تلقائي. ايش قد دافع؟ دافع 100,000. تمام، بالوقت الحالي مرات تصعد هي العدادات، تنزل. شراء العدادات هو من هنا. تمام، هاي تفعيل عداد من هنا تقدر تشتري، هاي اسعار العدادات، وسحب عن طريق زين كاش، ماستر كارد. هنا عداداتي من العدادات بالاقساط، هنا عداداتي عفوا، هاي المشتري هنا. هنا سحب الارباح، تقدر نفس ما تشوفون انا قد عمليات سحب، هاي اثبات عمليات السحب. شوف ايش قد ساحب، 45، 7، عفوا 40، 37، 27، 25. هاي طرق السحب. السحب هو ماستر كارد وزين كاش، تقدر تسحب عن طريق الطرق. عندك هنا تقدر تاخذ بالاقساط موبايلات، اكسسوارات، ملابس، كلها متواجدة نفس ما تشوف، كلها موجودة بالأقساط تقدر تاخذها. أرصدة موبايل، قطع أراضي، نفس ما تشوف تقدر تاخذها بالأقساط وبالنقد. يعني شوف هسه أقساط لمدة 5 أشهر، الأقساط تدفع هو من التطبيق إذا أنت كنت مستثمر بالتطبيق. تمام، هسه هنا شرحنا هذه كلها، نجي على هذه الترفيه. هنا عندك المهام، نفس ما تشوف ضايفين مهام جديدة، طبعا أنا ما مكملها. عندك هذه أول مهمة تقدر تحصل هنا نعوفن، فتقدر تحصل 3000 نقطة كوين. طبعا هاي مهام يومية. هنا عندك حصل نقاط كوين يوميا 316. هنا عندك تحصل على إطارات، بس تحصل على مستوى، تحصل على مستوى، هنا تحصل على إطارات. هنا عندك نظام السلف، عفوا هنا عندك نظام السلف. هاي السلف تقدر تدخل بها إذا أنت كنت مستثمر. نفس شوف سنة داخل بسلفة اللي هي 7500 يعطي أسبوعيا. تمام، يعطي 150,000، 150. طبعا عفوا نظام السلفة هنا شوف الدفع الشهرية اللي هي الدفع الأسبوعي عفوا 150,000. هنا عندي العدد حاليا 17. هنا عندنا هسه نظام السلفة اللي هو أنا أسبوعيا، يعني فرضا تيجي عليك يعطيك 150,000، استقطع عندك 7500، 20 شخص، يعني 20 أسبوع. تمام، 20 أسبوع. نرجع هنا، هاي نظام السلف، هاي السلف، أي سلفة تنضم بيها تدوس منها، تقرأ معلومات السلفة، عدادك يكون يكفي للسلفة، وبعد تنضم. تمام، طريقة الانضمام بالتطبيق تسجيل حالة حال تسجيلات التطبيق، راح أخلي لك كود الدعوة تسجل عليه. هذا شرحنا اليوم على تطبيق كوين، إن شاء الله راح ننزل لكم شروحات ومسلسلات جديدة. لا تنسون زيارة قناتنا في التليجرام، رابطها بالوصف.